لو انتوا من الناس اللي بتحبوا الكيكات الفخمة الوصفة دي هتعجبكم جدا، خصوصا لو بتحبوا طعم الشوكولاتة وبتحبوا الكيكة طرية. الوصفة دي جميلة قوي وتعتبر وصفة عالمية، مش انا بس اللي عملتها، شيفات كتير قوي عملوها. هعمل معاكم النهاردة انا امل سكرية، وهعمل معاكم كيكة السنيكرز. اول حاجة هعمل الكيكة بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي، وهقول لكم بالظبط عملتها ازاي. وهعمل صوص التوفي او الكراميل او السنيكرز. هستخدم اول حاجة في الخلاط، كله في الخلاط، كوباية الا ربع لبن، وعليها كوباية الا ربع زيت، وعليهم كوباية سكر، وعليهم 3 بيضات، وطبعا فانيليا علشان الزفارة. مفيش فانيليا ممكن استخدم نص عصرة ليمون، ممكن استخدم نص معلقة خل. وبعد كل ده هحط ربع كوب كاكاو، او لو الكاكاو اسباني من الغامق قوي هحط 3 معالق كبار. وبعدين بعد ما اخلطهم كويس جدا هحط كوباية ونص دقيق ومعلقة كبيرة بيكنج باودر، هحطها على درجة حرارة 180 تلت ساعة. الكراميل بتاعي هحتاج حلة ناشفة جدا ما فيهاش ولا نقطة مية، هحط كوباية وربع سكر، مش هقلبهم نهائي غير لما هلاقي الحواف كلها بدأت تكرمل. اول ما الحواف تكرمل معايا هقلبهم وايدي فيهم علشان ما يتحرقش لغاية ما يدوب خالص. هيدوب بالشكل اللي انتوا شايفينه دلوقتي. محتاجة ان السكر يدوب خالص وما يتحرقش عشان ما يمررش، بنفس الشكل ده. ايوه كده. وهحط عليه كوباية الا ربع مية. اهم حاجة في الخطوة دي ان احنا نبقى حريصين واحنا بنحط المية، بحيث ان البخار ما يطلعش على ايدينا يلسعنا، وفي نفس الوقت نستخدم حلة عميقة بحيث ان احنا نقلب براحتنا وما يبقاش فيه اي طرطشة، لان الكراميل معانا دلوقتي هيتماسك وهيفك بعدين عادي خالص مع التقليب. كوباية لبن وعليها كوباية معلقة نشا، وهحط كمان كوباية كريمة حلويات. لو ما عنديش كريمة حلويات هعوض عنها بكوبايتين لبن ومعلقتين كبار نشا و3 معالق زبدة. مفيش كريمة هحط كوبايتين لبن، بعد ما حطيت الكوباية الا ربع مية، وهحط معلقتين كبار نشا و3 معالق زبدة. الزبدة معايا هتدي لمعة وهتعوض عن الكريمة. وكمان بعد ما تقلت معايا وحسيت بتقلها زي ال البودنج كده او زي المهلبية، هحط عليها كوبايتين فول سوداني متحمص. اول ما هنزل عليها هقفل النار. الكيكة معايا خرمتها كويس، وبعدين نزلت عليها بنص كوباية لبن سقيته بيها، وحطيت السنيكرز اللي انا عملته فوق الكيكة مباشرة وهي سخنة، وهو سخن عادي خالص، ما عنديش اي ملاحظات في انه هما الاتنين سخنين عادي جدا. دي وهي سخنة قطعتها كانت متماسكة برضو وطعمها جميل قوي. الفول معايا مش مطبوخ، الفول معايا مقرمش لسه زي ما هو، لاني قفلت النار على طول. اول ما حطيت الفول قلبته وقفلت النار. بتبقى طرية قوي من نص كوباية المية اللي احنا سقينا بيها الكيك دي. بعد ما بردت هنخرطها عادي خالص وهناخد منها قطعة. لما بتبرد بتبقى متماسكة جدا وطعمها ممتاز. ممكن ناكلها وهي دافية عادي، وممكن ناكلها وهي باردة، بتبقى متماسكة قوي. هتشرفنا لو في اي عزومة او اي ضيف كمان تحسي ان هي من الوصفات الفخمة. وشكرا.